اصاحبهم ولا اربيهم؟ ده سؤال مفيش ما بتسالوش. السؤال ده مهم جدا، كلنا بنساله، كلنا محيرنا كامهات. عشان كده النهارده معانا إيريني جرجس. بونجور. صباح الخير. بارنتال اند كيدز لايف كوتش. هتجاوب على اسئلتنا وكلنا هنستفيد. السؤال ده بيتسألك كام مره في اليوم على السوشيال ميديا والدايركت مسجز ولما بتقعدي مع اصحابك وفي كل حته؟ بيتسأل كتير جدا، خصوصا من اهالي التينيجرز، يعني لما اولادهم يبتدوا يكبروا كده يحسوا ان ايه، لا بقى انا لازم ابقى صاحبتهم عشان تيجي تحكي لي وما تخبيش عليا حاجه. فسؤال شائك جدا جدا جدا، بس عايزين نوضح ايه، ان احنا هنصاحبهم، ان احنا هنبقى لطاف معاهم، هنخرج، هنلعب، هنهزر، هشاركهم مثلا، عايزه اخد رايهم في حاجه، ممكن اتناقش معاهم. فده مفهوم الصحوبيه. بس الناحيه التانية ده مش هيلغي ان انا لازم هربي، ولازم هكون ام واب، ولازم هوجه، ولازم مش هينفع اشوفهم بيعملوا حاجه واتغاضى عنها عشان خاطر ابقى اصحابهم. فمحتاجه الاهل دايما يفرقوا بين اللي هيسمعوه مني كأم او كأب، لازم يكون مختلف عن اللي هيسمعوه من صحابهم. يعني ما ينفعش تيجي تبقى لسه عندها 12 او 13 14 سنه وبتشرب سجاير، فانا عشان ابقى ام كول اقول لها اوكي يلا شغال ونشرب مع بعض. ده اللي هتسمعه من صاحبتها. بس مني كأنا كأم لازم أوجه، ولازم أقول إن في سن لازم نلتزم بيه، وفي ضرر هيقع علينا. في كده شعرة بين أصاحبهم ولا أربي بطريقة لطيفة، يعني am I their friend ولا parenting in a friendly way. فdefinitely لازم هربي. طب أنا دلوقتي في سن معين ممكن أفضل مثلا لعبة دور البارنتنج ده، وفي وقت وسن معين اقدر اقول لا خلاص انا اتس تايم ان انا خلاص بقى اريح وانه ابقى اصحاب بس لان هم خلاص على الرايت تراك؟ ولا لازم طول الوقت ابقى بلعب الدور اللي هو ماسكه الشعره دي؟ لما يكبروا وهم بيكبروا ممكن ارخي ساعات او اسيبهم ساعات يتحملوا نتيجه تصرفاتهم، ومش هبقى واقفه فوق راسهم في كل حاجه. حتى لو غلط؟ لا، لو غلط وضرر يبقى لا، لازم هقول ولازم هوجه. بس لو غلط وانا عارفه انه غلط بس ما فيهوش ضرر جامد عليهم ومش هيعمل مصيبه، يبقى ممكن ساعتها هقول لهم نتيجه اللي انتوا بتعملوه ده كذا وكذا وكذا، وانتوا تحملوا نتيجه غلطكم او نتيجه التصرفات بتاعتكم، وهباك اب شويه عشان هم يبتدوا يبقوا شويه يعني اندبندنت ومعتمدين على نفسهم. امتى بقى اقول خلاص هم كده بقوا تمام وعلى الرايت تراك؟ اريح انا بقى، جود لاك بقى يعني. ما اريحش، ما فيش امل. لا، يمكن بقى لما يدخلوا الجامعه يستقلوا عني برضو، حتى وهم بعيد انا لازم هوجه. مش هفرض ومش هغصبهم ان هم لازم يعملوا اللي انا بقول عليه، بس برضو لما هشوف تصرف غلط اكيد لازم هوجه. يعني مش معقوله اسيبهم واقول لهم روحوا ارموا نفسكم في البحر وجود لك. يعني لو شايفه مش هفرض عليهم زي ما قلت، بس دور الاهل مهما كبروا هوجه وهنصح، وفي الاخر هم يا ياخدوا بنصيحتي يا لا. هل الام والاب لازم يبقوا هما الاثنين على نفس الاتجاه، قاعدين مع بعض ومتفقين احنا هنصاحب ولا احنا هنربي، ولا ممكن يبقى في طرف هو اللي بيربي وطرف اكتر، وعاده ده الاب هو اللي ما بيشوفش الولاد كتير وبيرجع متاخر فبيقعد معاهم ساعه ساعتين، فما بيبقاش عايز قوي يوجه ويربي، بيبقى عايز اكتر ان هو يدلع يسبند كواليتي تايم؟ يعني لازم نتفق على هنتعامل ازاي، ولا لازم نبقى عاملين اكيليبر؟ يعني بصي يا ميان، الاثنين لازم هيربوا. ممكن اسلوب التربيه هيختلف لان شخصيه الاب غير شخصيه الام، بس at the end of the day مفيش حد او طرف هيقول انا هصاحبهم وخلاص التربيه دي يشيلها الطرف الثاني. لا، مفيش حاجه اسمها كده. اسلوبي في التربيه ممكن يختلف، طبيعي وشخصيتي ممكن تماتش شويه ابني او بنتي، فيبقوا بالتالي بيحكوا اكتر او بياخدوا رايي اكتر في الحاجه مثلا المعينه دي. يعني مثلا جوزي مثلا مش اجتماعي قوي وانطوائي شويه، اكيد بنتي او ابني مش هيجوا يحكوا معاه على هنرتب الحفله ازاي والبيرثدي بارتي وهجيب مين، ده مش هو خالص. فهيجوا ليا اكتر ونحاول نرتب حفله حلوه ليهم. مش معناها بقى ان هم مصاحبيني اكتر منه، لا، في مواضيع تاني مثلا بيرتاحوا في الكلام بالظبط، ممكن في الفاينانسز مثلا او في الصرف وكده، ممكن يبقى الاب بيوجه نصايح بطريقه مختلفه لانه عايش اكتر في القصه دي. فالاثنين هيربوا، بس الشخصيات بتفرق.
ما فيش حاجه اسمها بقى ايه التربيه على حد وانا اللي الدلع كله وانا اللي بشتغل وبجيب فلوس فانا هدلع عشان مش عايز وجع مش عايز دماغ، عشان ما بشوفهمش كتير، انا باجي بالظبط. ساعتين اخر النهار آه. فمش عايز دول انا ببقى بربي فيهم الكلام بالظبط ده. كده. لا هما الاثنين لازم هيربوا يعني. انا لو عندي اصحاب ولادي انا مش راضيه عنهم. يعني مثلا بنتي بتجيب واحده صاحبتها البيت، انا اعرفها وكل حاجه، بس طريقتها واسلوبها وانا عندي انر فيلينج كده ناحيتها انه انا مش مرتاحه. اعمل ايه؟ امنع، اوجه، استنى من بعيد كده واتفرج، يعني المفروض اتصرف ازاي؟ بصي على حسب سن الاطفال، يعني لو هم لسه صغيرين وانا ممكن اتحكم في مين بيجي في البيت واجيب ناس تانية انا مرتاحه ليهم اكتر عشان يتصاحبوا على بعض، ممكن اعمل كده. بس لازم اخلي بالي قوي لو وجهت لوم جامد على صاحب ابني او صاحب بنتي ده، هم هياخدوا موقف دفاعي. لان هم بالنسبه لهم خصوصا مثلا من بدايه 8 9 سنين كده، الاصحاب دول حاجه مهمه قوي في حياتهم، فمش هينفع ادي دايركت لوم على ان صاحبك ده كذا وكذا وكذا، او انا ما بحبوش عشان كذا وكذا وكذا. انا هتكلم ان جنرال كده خصائص او شكل الصديق الحلو، الصاحب اللي الصاحب اللي بيسبورت، الصاحب اللي بيبني. فهفضل اقول في شويه خصائص كده من غير ما اقول صاحبك بقى ما بيعملش كده، او صاحبتك دي بصي بتعمل كذا كذا. طب بس لو في السن الكبير يعني لو انا ابني تينيجر 15 16 وعنده واحد صاحبه انا مش راضيه ابدا عن تصرفاته، المفروض هوجه وهنصح وهقول التصرفات دي انا يعني مش حابه الشخص ده او مش مرتاحه للشخص ده عشان كذا وكذا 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 وكذا، وممكن ياثر عليك سلبي في كذا وكذا وكذا. فهلست كل الحاجات اللي انا مش مرتاحه فيها، يعني احط له هايلايت الحاجات دي واسيبه هو ولو لقيت ان في فعلا تاثير سلبي على ابني او بنتي من الشخص اللي انا كنت مكلماهم عنه ده، هلفت نظرهم، هقول لهم بصوا خدوا بالكم انا اتكلمنا ان هو بيعمل كذا وبيتصرف كذا وده مأثر عليكم في كده، فخلوا بالكم ويعني حاولوا تظبطوا. بس مش هتمنعي يعني ما فيش ات سام بوينت هتقولي ده مش هنشوفه، ده مش هننزل معاه، ده مش هنقابله؟ لا طبعا مع الكبار مش هينفع، لان هيخرجوا معاه من وراك، هيقولوا لك طب اوكي خارجين مع ناس ثانيه وهيقابلوه برضو من بره. صح. فمش هقدر امنع، بس هوجه برضو، هقول انا ليه مش مرتاحه. وخصوصا في السن التينيجرز دي عايزه اقول للامهات بليز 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 عشان خاطري فولو او اسمعوا للصوت اللي من جوه ده، الانر فيلينج جاد فيلينج دوت، والغريزه بتاعت الام دي بتبقى اغلبيه الوقت مظبوطه. فلو انا مش مرتاحه لحاجه او مش مرتاحه لخروجه مش همنع، بس هقول انا يعني مش مرتاحه وخلوا بالكم يعني في ايه اللي بيحصل كده يعني. في عرف كده انه البنت صاحبه مامتها وان الولد بيبقى صاحب باباه، بالذات في السن الكبير شويه في التينيجرز، او العكس ان البنت بتتشد اكتر للاب اللي بيدلع وان الام بيبقى عندها دايما الولد سوفت سبوت. هل ده منطقي او هل ده يعني فعلا نفسيا بيلعب دور، ولا دي مجرد يعني اشاعات او عرف؟ مش قاعده قوي، هو جرى العرف بيقولوا البنت دلوعت باباها وباباها بيدلع والاب والولد بيبقى ناحيه الام. بالظبط. مش هنقدر نقول 100% حقيقي، تاني هيرجع للشخصيات وللطبائع ايه الماتشنج وبيرتاحوا ازاي مع بعض. اوكي. بس لا مش دايما، بس ديفينتلي الاب بيحب يدلع بناته دي. صح. وعايز ابنه كده يبقى ولد ناشف وخشن ومعتمد على نفسه، فاوتوماتيك بتلاقي فيه شويه كده طريقه من تحت كده تحسي لا ده في ديفينتلي سوفت حاجه كده فاهمه للبنت يعني، بس مش دايما يعني. ساعات كتيرة برضو البنت بتبقى صاحبة مامتها وبتيجي تحكي وتدردش، وساعات تاني بتدردش مع باباها لانه بيبقى فاهم اكتر السن ده. فالديبندز على شخصيات الاهل وطبايع الولاد يعني. طيب يعني احنا دلوقتي لازم نتعلم انه الشعرايه اللي ما بين الصحوبيه والتربيه شعرايه رفيعه جدا، لازم نخلي بالنا منها. لازم ما نزعلش لما نحس ان اولادنا مش مصاحبيننا قوي، ده ممكن يبقى طبيعي في at a certain age، انه يبقوا مفضلين يحكوا الاصحاب لكازنز لكده عن ما يحكوا للاهل. كل الحاجات دي المفروض ما تاثرش علينا، ده طبيعي جدا تو ليت جو كده مع الفلو، ونحاول طول الوقت نبقى بس موجودين في الحياه. هو يعني اللي بيتسال كمان بيتسال كمان يا ويان، طب لو عملوا الغلط من ورايا، لو عملوه من ورايا هم عارفين ان ده غلط وهم قاصدين يعملوه من ورايا، مش هقدر اجي اقول لهم ده صح. طب انا اقول ان انا عرفت ان ده اتعمل؟ ممكن، بس برضو مش برضو على حسب السن، وبرضو مش انت غلط وانت يعني برضو لازم يكون في شويه ثقه
وانا ساعات بفوت خصوصا في الكبار، وببقى عارفه ان هم هيغلطوا بره، بس يعني اتس اوكي لما اعرف بلفت نظرهم، وبرده خلوا بالكم وبصوا النتيجه هيبقى شكلها ايه، فهلفت نظرهم لما اعرف. بتسيبي بفر للخطا كده، انه في مجال أكيد. دايما انه تسيبيهم يغلطوا فيه اكيد. وفي اوقات كتيره جدا ببقى عارفه ان هم عاملين حاجات يعني هيعملوا كده من ورايا، وببقى ستيل اللي بتعملوه ده غلط، اللي بتعملوه ده انا مش موافقه عليه، هتعملوا من ورايا ده اتس يور تشويس. طيب بعد ما جاوبنا على كل الاسئله دي، انا برضو متاكده انه في اسئله كتير جدا ريليتد لموضوع اصاحبهم ولا اربيهم، هتفضل دايما سؤال يعني محير كل الامهات في كل الدنيا، في ايا كان الكالتشر بتاعتهم او البلد اللي فيها او التقاليد بتاعتهم، دايما ده سؤال كل الناس بتساله.